السلام عليكم حبايبي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير ومرحبا بكم في la chaîne تاعي. اليوم جبت لكم فيديو تاع راكليطه، تشويه سمعه الائمة في الجزائر. مازال ما شفتش la vidéo bien sûr، donc ما عندي aucune idée est-ce que راح تكون توعوية plus ولا ترفيهيه. je pense que راح تكون توعوية plus. ما نطولوش، ندخلوا نشوفوا la vidéo. انا عمي راهو جا المحلل الرياضي، الناقد السينمائي، الخبير في التكتيكات العسكريه. والله. الانسان اللي يفهم في كلش. لا لا sérieux، خاف، لا sérieux، دخل في ال sujet. قال لك يا ودي عائشة تعقدت. بدا يرفد شوية العقلية تاع رغيس، tellement critiqua يرفدها واقي. نهار دارتها كحلة السمانه اللي فاتت، هي ماشي السمانه اللي فاتت، راني retard شوية على بالي، mais معليش. ايا الناس بدات تطاقي فيا، يبعثوا لي les messages، تخلط حتى انا تخلعت خالتي. قلت بصح هذه ماشي حاجة جديده، عائشة مولفه تخربها دائما، déjà مولفه دير كتر. حتى قالوا لي لا لا يا ودي، الخطرة هذه راهي تريشت مع امام. واش عائشة، احشمي شوية يا اختي، ماشي هكذا. بصح كيفاه حتى لحقت لهاد الحكاية؟ هنا نجي انا نحكي لك. قال لك يا ودي كاين واحد الانسان من ولاية تيارت عنده بنته مريضه، اعيد واكرر بنته مريضه. هي كانت لاباس بها، mais كي طلعت لها الحمى كي كانت صغيرة ولا عندها الشلل، ربي يشافيها ان شاء الله ويعافيها. اي حبيبنا بدا يحوس على يد العون باش يداوولو بنته. هنا وحده وحده تبان له يروح عند الامام تاع سطيف، اللي الهوايش تاع قناة النهار كاتبين في الفيديو تاعهم الامام المشهور، زعما باش ما يديرولوش التشهير، وهي في الحقيقة مسحوا به الارض مسكين. المهم يا خوتنا، الامام واسمه عمر بن الزاوي، انسان vrai شيكور، وواحد من القلائل من الائمة في الجزائر. اللي انا شفت يا ربي une ولا deux vidéos، الله ما يخرج لي بزاف هذا الامام، بصح اللي شفتهم من les deux vidéos هذوك اللي شفتهم ولا c'était عجبني، au contraire عجبني، بصح ما genre ما كانش يخرج لي بزاف، سما ما نعرفوش مليح مليح، mais شفت بلي déjà il a pris une bonne impression عندي يعني. ما سكتوش عن القضية الفلسطينيه، كل جمعه يهضر عليها les lives، ما كانش ساكت. انا الامام هذا même غلط نوقف معاه، نقولها لكم من دوك. قال لك يا ودي حبيبنا الاب هذا اللي اسمه جنيدي، كي شاف الامام هذا مشهور قرر يديلو بنته باش الناس كي تشوف الامام هضر عليها يعاونوه. ايا منا وروح يقلعوا المشاكل يا خاوتنا. حبيبنا يروح يحكي كامل واش صرالو مع الامام في قناة النهار، وبطبيعة الحال ماشي يحكي، يبهدل. déjà الدخلة وحدها حكاية يا خوتي، الدخلة تاع الحلقة برك حكاية. رايحين نفتحوا اليوم قضية حساسة جدا للأسف الشديد، اكتسحت مواقع التواصل الاجتماعي وبالتحديد التيك توك. فيه آباء سامحهم الله، البعض منهم طبعا. هذيك الخطرة تخرج لنا بحكاية، هذيك الضربة نهار شي شكون هاك ما تجي تجري وتقول لهم من شكون جاي يجري مورايا، en plus في عين المنواقل في سطيف تاني. لا لا ما شفيتش. المهم دارت واحد الخطرة تاني خرجت نوض تجري وكامل كاع قالوا بلي fake، هذيك الحاجة اسمها مخدومة. mais هاد ال journalistes genre من اكرنج les journalistes اللي شفتهم. أصبحوا يتخذون من أبنائهم المعاقين والمرضى مصدرا للربح. كاين كذلك آباء آخرين استغلوا هذه المواقع إيصال نداء أبنائهم، من بينهم السيد جنيدي اللي رانا اليوم ضياف عنده. قالت لهم كاين واحد الناس يخدموا الطلبة بولادهم وبناتهم، اي احنا عندنا ضيف اللي هو جنيدي وهو ايضا يخدم بنته. واحد الانحطاط يا خالتي، الله لا يشوفك، عباك تحير كيفاش هم يديروا الحلقات تاعهم. إلى هنا كلش عادي. بعدها السيد جنيدي بلغوا أنه السيد الإمام الخطيب هذا جمع ما قيمته 450 مليون وأكثر ربما لفائدة الطفلة. لكن السؤال اليوم، السيد جنيدي راهو يقول لهذا الإمام وين راهم الطفلة، دراهم الطفلة؟ تسمى حب يقول الإمام طم لك 450 مليون دينار وما عطاهم لكش، كذاب. وقيل تسرعت خاوتي، لا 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 تسرعت، لازم نكملوا باش نفهموا الحكاية. اليوم حنا جينا ماشي باش نتهموا الامام الخطيب، وانما راح نسمعوا طبعا وجهه نظر السي جنيدي. لا لا الحمد لله ما تهمتوهش كاع بلي سرق لكم 450 مليون تاع الطفلة. قبل ما ندخل normalement كاع هاد l'émission كامل، normalement يديروا الهضرة تاعهم les deux، هضره بابات الطفلة وهضره الامام، باش نقدروا حنا نحكموا غير من une émission. حنا ما نقدروش نحكموا toujours 100% parce que ما كناش في تما، بالك يا ما يهضرش عفايس في l'émission et tout، mais باش يجيبوا غير بابات الطفلة يهضر على امام، حاجة واعرة. الله يبارك فيه. أنا قلت لكم احنا لا نوجه أصابع الاتهام إلى أي كان، رايحين نعاودوا نقولوا أنه كل ما سيرد في الحصة أنت مسؤول عليه السيد جنيدي، وانت تتحمل مسؤولية كل التصريحات اللي انتم مش مسؤولين كاع. بابا بابا راهي قلعت الحيلة تاع الاخت عائشة، وحبيبنا يبان نيه مسكين، تسمى كلش راهو رايح يتمسح فيه. Même الهضرة العيانه اللي تقولها عائشة يمسحوها فيه. قال لي ودي نروح ندوها حقن البوتوكس. روح ديها لسطيف. ايه ديتها. شكون اللي قال لك ديها لسطيف؟ ناس كيما قال لك ديها لسطيف ان شاء الله. تسمى الناس قالوا لك ديها لسطيف، بصح علاه وتيرت واش خصها زعما؟ عند ايوا عند هذا الامام ان شاء الله هو اللي يجمع لك هذا المبلغ هذا. ايه يعني فهم، محسوب الامام زعما كي معروف بزاف وشايع في الجزائر، تسمى كون يهضر على الطفلة، الطفلة تشوف les vidéos تاوعو يبداو يعاونوا في الطفلة، والطفله ان شاء الله باذن الله تتعالج. للان هذه حاجة مليحة. دوك السؤال المطروح، الامام عاونك ولا لا؟ لا صاي امام كبير الله يبارك، هدر عليها طرطق عليها الدنيا. ومن بعد كملنا الفيديو تاعو مشى، كملنا صلاة الجمعة هذيك وانا فرح. عندك ناضوا هذوك جماعة تاع الصلاة اللي كانوا يصلوا، واحد عطاني 100,000، واحد 200,000، واحد 100,000، واحد 200,000. ايوا تسمى بالعربية ماشي غير عاونك، قلتها فمك طرطق عليها الدنيا. علاه راك جاي تبهدل فيه في قناة خدمتها تبهدل الناس. بصح السؤال المطروح اللي مصباح وانا نشوف فيه وقلقني بزاف، وشنو يمات المونطاج؟ هذا c'est un acteur. هو البارح كنت نشوف فيلم تاعو تاع طاكسي 2004 قديم ما عاود شفتو. هذا والموسيقى الحزينة يا عائشة راكي كبيرة، ماشي كلي راكم كبار شوية على هذا الشيء. Background noir et blanc، موسيقى حزينة، والله ما تقول chaîne تاع تلفزيون يا خاطي، تقول يوتيوبر. يوتيوبر وما يعرفش. انا بالك qualité تاع الهضرة تاعي كامل خير من تاعهم. مازال ما بانش كاع انا كيوتيوبر، ما تسماش يوتيوبر. دوكا الناس القصر الشلاله، الناس اللي يعرفوني ماشي كاع ناس قصر الشلاله، الناس اللي يعرفوني هما اللي تعرفني، هم بزاف اللي يعرفوني. هاو تاع سطيف، واش احبابك تاع سطيف، واش خبرك تاع سطيف، يستهلاو، واش قالوا لي مليار. Bon على حسب واش فهمت، قال لك يا ودي الامام كي هضر على الطفلة الفيديو طرطق الدنيا وشاع. ايا ولاد حومه حبيبنا جنيدي، او بالاحرى سكان ولاية تيارت، ولاو يقولوا له c'est bon راك درت الدراهم وراك راح تداوي الطفلة وعندك مليار. ايا هو هنا بدا يحس ب la pression، واش يدير؟ يحكم هذيك la pression يبارطاجيها مع الامام اللي دار فيه الخير. المهم قلت لك رجعت ليه، قلت له يا شيخ انا هو الصرالي هو الصرالي هو الصرالي، بطلت من بنتي ما نداويهاش خلاص، دير لي فيديو تبرئه الذمة وخليني نروح. قال لي ودي الطفلة هذه راني ما لقيت لها والو، رحمه على ولدك الشيخ. انت قلت له دير لي تبرئه الذمة؟ ايه دير فيديو نهار الجمعة، قلت له راني قاعد هنا حتى الجمعة. تحب الصراحة يا خوا نصارحك ونقول لك انا ثاني والله ما ارتحت لك يا حبيبي. انت امام تزاير كاع تشتيه، امام تزاير كاع تحبو، انت توسوست له باينة ما فيكش النية. امام ياكلك في دراهم العملية منك sérieux. والمشكل ماشي امام برك، افضل امام في الجزائر انت هي توسوست له. دليها الامام ما يبانش كما يهضر عليه، الامام vrai يبان الناس ملاح هذاك السيد، ويبان يعني يخاف ربي ماشي هكاك برك. روح قلت له قال لي راك ما رحتش لداركم؟ قلت له لا ما رحتش، دير لي فيديو تبرئه الذمة. قال لي اسمع راهم جاوني ضياف. راهم جاوك ضياف ومن بعدها لا قال لي جاوني ضياف باش يقراو معايا في اليوم الجمعة، قال لي نكمل معاهم ودي دراهمك وروح بعدني. تسمى قال لك عمو عندي ضياف دوكا كي يروحوا الضياف موراها نعطيك دراهمك. OK صح، واش صرات شو؟ لانه بعدها زاد طمعك، ولكن كانت المفاجأة، وهذه المفاجأة طبعا للأسف الشديد الحين تقاسموها مع المشاهدين مباشرة طبعا بعد هذا الفاصل. Voilà مليحة فيها. لا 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 ما تقول لي والو، ما يحرشوا بينا اخو وقت الاشهار صاحبي. نحس حتى ال journaliste مش مأمناته. واحد ما مأمن الحكاية هذه باينة. اول حاجة كما قلت لكم لازم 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 يجيبوا هذوك les deux personnes، ولا كان مش اخي عندهم bon ما باش بالك est-ce que ما وراء الجدران يتكملوا لا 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 مازال تمشي l'émission، mais normalement يجيبوهم هكا انفصل بعضهم هكا باش غادو يشوف شكون اللي يجيب الصح. الحاجة الثانية في وجهها باينة بلي ماشي مأمنات. الحاجة الثالثة نعرفوا النهار ونعرفوها، يحبوا يكريو الجدل alors que زعما les histoires تاعهم كاع ما كاش منهم. الحالة مخلطه بكره، كل طفله مريضه 400 مليون تعراش في الشلاله، السيوف السواطر، مع الاخر يخرج لك اشهار تاع امير كلين. راحوا دوك الضياف هذوك اللي يقراوا القران في الجمعة معاه، منا كملوا قاعدين ومن بعد دخلت عليه قال لي واش راك تحول؟ واش راك تقول لي ضرب؟ دراهم. خاف ربي، روح هاد السمانه والله نعطيهم لك. تسمى راك حاب تقول لي زاد حطبك للمرة ما على باليش شحال. OK معليش صح، قول لها واش صرا موراها. قلت له عليك دير لي كيما ها، ما تعطينيش، بطلت ما نديش. دير لي تبرئه الذمة برك نصحى. ما نديش خلاص بطلت، دير لي غير فيديو برك تبرئه الذمة. يا خاوتي سؤال برك، الفيديو هذا تاع تبرئه الذمة انا اول مرة نسمع. والله ما على باليش، والله غير راني نحكي sérieux يا خاوتي. وقتاش ولاو يديروا les vidéos تاع تبرئه الذمة هذو؟ صح يا سيدي نروح معاك بعيد. ونقولوا باللي الامام دار لك فيديو تاع تبرئه الذمة هدايا، هل راك داير في بالك الناس راهم رايحين يسكتوا؟ شغل كيما انت توسوست للامام اللي دار فيك الخير، الناس ثاني يتوسوسوا لك انت والامام، يقولوا تقاسموا دراهم. خو هذه هي، راك في الجزائر، المستحيل ليس جزائري خويا جنيدي. قلت له حبس الشيخ، رجعت للامام قلت له الشيخ، قال لي واش؟ قلت له على بالك بلي تعطيني دراهم sinon راح تسبب في الروح تاعي نحرق روحي قدامك هنا في الجامع، في الروح تاعي نحرق روحي. اي والله تسمى رحلتي من اعطي لي دراهم الى نحرق روحي. يا خو sérieux، زعما ما جاتكش في راسك يا ودي واحد الاحتمال صغيور باللي يا ودي بالك صح ما كاش دراهم؟ ما جاتكش في راسك هذه كاع؟ هي كنت تخمم شوية برك يا خويا جنيدي، من المستحيلات السبع يطموا لك مبلغ 450 مليون في سمانه. موراها سي جنيدي عاود وليت الشلاله. لا رحت direct la police. غشي زاد غش. تسمى كي هددتو بالانتحار وما صدقتلكش رحت شكيت به في la police. هنا بينت لي بلي متناقض. شغل كيفاه انت في دقيقتها تقول له راني رايح ننتحر قدامك ونحرق روحي، وموراها بدقيقة برك تروح تشكي به في الدولة. ما عليناش خو، نقولوا انت رحت تشكي به في الدولة، قول له واش صرا. la police السلام عليكم السلام، لقيت غير la police اللي عند تاع الليل هذا. قلت له كيفاه؟ قال لي لا، قال لي اليوم الخميس والجمعة السبت الحد، قال لي روح la police تاع الاختصاص تاع باش يسمعوك ويديروا لك محضر. لا تاع الالكترونية. الجرائم الالكترونية. déjà هو عيط لي، سمع بلي رحت la police. قلت له راني عاد قناة كبيرة سموها قناة النهار ومنا وكذا ورانا صاحبي صبر. انا الشيتا كيفاش انا الشيتا؟ قلت لنا بلاك راح تشكي في la police ومن بعد عيط لك قلت له راني في قناة النهار. تسمى من الصباح وانت تحكي لنا في الحكاية بالعرض الباطئ، حميد جارك، بوعلام الخضار، قدور المزابي، فيديو فيه 50 دقيقة، 50 دقيقة وانت تحكي لنا غير على البداية. كي لحقت للاكشن ولا تتيري في الهضرة، والمشكل حاب يحكي لك ال action complet في 2 دقائق. قال لي غدوه الجمعة ما تجينيش رانا متواعدين. قلت له علاه ما نجيكش؟ قال لي لا غدوه مانيش هنايا. زاد حطمك وخلاص دراهمك راها مضمونه يا اخي، قلت لك مضمونه وتسني لي غير واحد الورقة وديها. قلت له معليش زاد حطمك. قلت له بلاصة نسني لك على عمري، نخدم عندك عبيد طول حياتي، اعطيني غير دراهم الطفلة برك، هذا ما كان. كي قال لك ما تجينيش بالخميس واش صرالك؟ زاد تحطمت. شو ديك البنادم السيد يحكي لنا في الحكاية تاعو وعائشة قاعدة تسباميلو في تحطمت، زاد حطمت والله. sérieux عائشة، لا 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 وش بيك؟ خلي السيد يهدر، يا كلش راهو راح يتمسح فيه وجه الكراكليطه. ولا غير نحسب شحال من خطره قاعدة تحطم. ما انا جهلتني زاد تحطمت، جبت شكاره دراهم. sachet مش تاع الكحله، نشوف فيها بزاف. قال لي هاك، قال لي المهم هاي وين هذه راها من عندي الحياة. قلت له معليش من عندك ولا من عند المحسنين ولا دبر راسك. قال لي هذه المهم راه 20 مليون. قلت شيء؟ قال لي لا هذه 20 مليون اديها من عندي انا للطفله، ودراهمك قال لي، دراهمك قال لي ما تحيرش عليهم، راه صرا لي واحد المشاكل اللي يهودي ان شاء الله بربي باذن الله الرحمن الرحيم هذا السمانه ان شاء الله بربي نعاونك فيهم. اصبر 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 اصبر، تسمى ال 20 مليون هذيك من عند الامام، ودراهمك اللي عطاهم لك المحسنين السمانه الجاية تديهم. عائشة سقسيه تشوف اذا راهو متاكد. راك متاكد؟ قال لك دراهم صح. نقولوا بلي زعما نقولوا بلي سيد سرقهم فيه، علاش قاعد ي insister comme si هذوك الدراهم والدراهم مدوهم الناس، لو كان الامام ما داوش ما جاوش في يدو، علاش هو ي insister هكا ونحرق روحي ونروح نشكي به؟ ما كتبوش يتحطوا في يدو، ما كتبوش يتحطوا او يتسول الدراهم هذوك comme si كانوا تاوعو في البنكه تاعو وسلفهم للامام وراه يحوس يرجعهم. صح بنتك ولازم نكونوا حنايا نتابعها، علاش ما كتبتلكش مع هذا الامام؟ شوف جهة واحدة اخرى، كاين بزاف امام مشهورين في الجزائر. هذا في حاله انه الامام يكون سرقو، ها تلقى خليه بينه وبين ربي وراح واحدة اخرى. علاش راك تتسول الدراهم هكا؟ مع انه مانيش مأمنه الحكاية هذه bien sûr. دراهم الطفلة صرا لي فيهم مشكل. راك متاكد؟ قال لك دراهم الطفلة صرا لك فيهم مشكل. OK راكو تشوفوا هذا السيد اللي جابوه يهدر، انا على بالي علاه جابوه لقناه النهار، وعلى بالي بالتحديد علاه هو يهدر هكا. نقول لكم علاه ولا نخلي عائشة تقول لكم؟ يا عائشة روحي ما نخليها لكش في قلبك، على بالي بلي انت تحبي تهضر. انا هنا يا خاوتي نفتحوا قوس كبير ونطرحوا سؤال، ربما هذا السؤال انا ماذا بيا يجاوبوني عليه، وربما حتى وزارة الشؤون الدينية هنا تقدر دير تحقيق في هذه القضية. وهل وزارة الشؤون الدينية راهي ترخص للائمة انهم يديروا خطب live في التيك توك؟ بالعربية يا خوتي عائشة ما عجبهاش هنا دورت الحكاية كاع لحاجة واحدة اخرى. وشنو راه ال problème كي يديروا خطبه في التيك توك؟ au contraire النساء اللي ما يقدروش يروحوا للجامع يسمعوا، الرجال اللي مساكن مرض ولا. ولا ما على باليش انايا، ولا les jeunes اللي ما هداهمش ربي يروحوا يصليوا للجامع يسمعوا بالك راه يهديهم ربي. هنا دورت الحكاية كاع. المحتوى الديني هذا تاع كي ولاو الائمة يديروا خطبه live، عائشة تحب تشوف غير البيض، الجولات، التكبيس، التعريف، تحب هاد الصوالح. حنا قلنا الى حد الان، حد هذه اللحظه، كل التصريحات راهو مسؤول عليها. حنا هنا ما رانا الا اداه ووسيلة لنقل الخبر وتنوير الراي العام. الراي العام هذه راني نسمع فيه publicité. فيها بزاف هاد الايامات يا خاوتي، ما فهمتش علاه. بصح تقول لي بلي انت درت عليه ويدور عليا الراي العام. المهم يا خاوتي، هاد الهضرة اللي شفتوها كامل تبقى مجرد هضره، خاطش لازم نسمعوا الامام يحكي الجانب تاعو من القصة، والحمد لله عائشة ما تطلق والو. عجبت في التليفون صح؟ الشيخ سامحني الشيخ، عندي فقط سؤال رجاء يا شيخ. في المسجد رغم ان المسجد ممنوع للنداءات، ممنوع للنداءات. ليك يا خاوتي، اقسم بالله كل ما تزيد تمشي الحكاية اكثر تفهم بلي الهده اللي دارها الامام مع هذا الراجل هده تاع رجال. ما على باليش انا، ما نقدرش نحكم، بصح على بالي ما كاش منها الحكاية، يعني حسب اللي ما كاش منها. حاجة deuxième، كي راهو يهضر في التليفون تحسو يهضر بحرقه، جو زعفان تاع صح، واحد جو تحشات له الامام، ماشي با انا حاسه هكا. هدا تاع زعامه، قال لك المسجد ممنوع دير فيه نداء تاع مساعدة لكاش انسان، بصح هكاك واستقبلوه وطلع الطفلة فوق البيرو ودار فيديو الناس كامل شافتو، تسمى risqua بالخدمة تاعو على جالو. مع الاخر شكا به عند la police، وشنو زاد بدا يشهر فيه في قناة النهار. هذا هو المعنى الحرفي تاع دير الخير يرجع لك شر. هل عنده دليل هذا الرجل انني امي 450 مليون؟ هذه هضره شابه، هذه هضره شابه يا خويا. الامام قال له ما هو دليلك؟ صح. باللي الامام طم لك 450 مليون. هذه افضل حاجة سمعتها من اللي بدات الحلقة. بصح عائشة ما تخلي حتى حاجة مليحة تدوم. وانت عندك دليل باللي ما لميتش ب 450 مليون؟ تنطق الحطبه تاع عائشة تقول له وانت ما هو دليلك باللي ما دخلوكش 450 مليون؟ وهنا لازم المتحدث يدخل روحه، انايا لازم ندخل روحي انا. خوتي من وقتاش اللي يشكو به لازم له دليل؟ انا نعرف اللي يسحق الدليل هو اللي راهو رايح يشكي، تسمى normalement بابات الطفلة هو اللي normalement يكون عنده دليل باللي الامام دخل 450 مليون. صح. هذاك ces derniers temps genre ولاو الناس يبيتيو الخير parce que على بالهم بلي يحصلوا فيه. des fois تجي دير خير تحصل فيه، يقول لك يا خويا l'éviter ما ندير الخير في الناس، ما نحسن نقعد ندير في الخير اللي باين تاع تشري خبز للناس هكا محتاجين، دير خير في حيوان. بصح هذاك الخير الكبير كيما الحكاية تاع اللي يدخلوا فيهم دراهم وكامل ولاو كاع الناس يبيتي ويخافوا دوكا دراهم الطفلة وما عطاهم له. شوفوا دوكا هذا ماشي العكس يا الحطبه يا الجاهله. وانت عضو في الجمعية، انت عضو في الجمعية انت شيخ. لا هو رئيس الجمعية وانا الامام والمشرف على كل. انت رئيس الجمعية الخيرية. اللي كي قال لها زعما باللي هو رئيس الجمعية كيما وجهها زعما والموسيقى وال effet زعما كش ما كاين حاجة فيها ال louche، هي ما فيها ال louche ما والو، بالك هو اصلا هو اللي خدم الجمعية، تسمى منطقيا هو اللي يكون حاكمها. واصلا يكون جا السيد صح سراق كما راكم تقولوا نتوما، هل يخرج يدير فيديو هكذا؟ انا هنا، انا الامام عمر بن زاوي مسجد بدر حي حيوي سطيف، اتحدى 58 ولاية. قداش كاين ولاية في الجزائر؟ 58 ولاية، وزيد لهم اهل الغربة. ما كانش قد التحدي هذا. اذا كان جماعة واحد مد 450 مليون المخلوقه هذه يتفضل في ولاية وهران، في ولاية عنابه، الجزائر، سطيف، متليلي، المهم 58 ولاية، فليتفضل راني واجد. وفي الاخر يا خوتي تفهم باللي عائشة وقناة النهار راهم يطلعوا في ال niveau بالعقل بالعقل. البداية كانت بقضايا الاسرة المثيرة للجدل، الخيانة الزوجية، الزطله، السحور، دوك سوطاو ال niveau واحد اخر stage الوحش خوتي اللي هو ماهوش stage الوحش، ما تخممش، هو ما عندهمش مازال ما يلحقوش stage الوحش، كل خطره يخرجوا لك حاجة تشوكيك. الطعن في الائمة، وشكون واحد من افضل الائمة في الجزائر راحوا دناولو. حسبي الله ونعم الوكيل في الانسان اللي كان السبب. اولا في الناس اللي دارت الضغط على بابات الطفلة حتى الحق يربح العيب، ثانيا في قناة النهار اللي وين تلقى المشاهدة تزمرك. ما تحوش تفهم كاع واش هو كاين ولا تزيد تحقيقات والو، تصدم direct. راك دير في بالك وقيلا راح يخلص الفيديو واقيل. لا لا حبيبي، non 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 non. عائشة تزيد تخرج في فيديو في قناة النهار تبكي وتقول لهم ماشي نيتي نتهم الامام. انسان عمري ما تهمت انسان، كيف لا اني نتهم امام؟ قلت لهم بالعقل عليا normalement تحكموش عليا هكذا. على ان هذه القضية طبعا اكيد على بالك تعليقات. اباك انا هاد الترند، هاد الحكاية تاع الامام والله ما جازت عليا في les réseaux sociaux، je sais pas parce que نتبع بزاف les gourous، والله اعلم، parce que ما في اللي يخرجوا les trends تاع الجزائر، ما فهمتش علاش ما سمعتش بالحكاية هادي. بصح c'est grave، c'est grave، parce que ال journalisme تاعنا دوكا هنا ويتكركر. تسمى ماشي نيتك تتهمي الامام، صح؟ وشنو هاد المؤثرات الصوتية والموسيقى الحزينة؟ علاه كي قال لنا رئيس الجمعية بديتي ديري بوجهك هكا؟ هي على بالي دوك يجي واحد في les commentaires يقول لي يا خو بالك صح خاطيها، هي صحفية برك وراهي تهضر واش كتبوا لها، تعرف تقرا ياك؟ على بالي بلي تعرف تقرا. وشنو هذه؟ مسؤولة قسم الانتاج، تسمى هي اللي décider اذا هاد العفسة تجوز ولا لا. لا ما تقول لي والو. وكي العادة خاوتي هاد العفسة والفناها في الجزائر، يخربوها ومن بعد يخرجوا يبكوا باش يجذبوا التعاطف تاع الشعب. هي ما تحملش الضغط تاع الشعب، بصح ما خممتش في الضغط اللي كان يعيشو الامام بعد ما شوهت له صورته وروجوا بلي السيد سراق. mais كون جيت تشوف يا خاوتي حاجة عادية. ما على بالهمش بالعواقب تاع هاد الحفايس، كهو السيد يتحاوز ما يوليش امام، كان يفقد الثقة تاع الناس اللي تما، donc مثلا ما يوليش يجيو يصلوا. باك المشكل surtout هاد les postes religieux هادو، تما تشوف امام مثلا دار هدا كيما هادي، ولا واحد صغير مسكين ما يعرفش بالك يجي يامن بحكاية كيما هادي، ولا يشوف الامام هكاك ومن بعد يطم يا généraliser، ولا يشوف الائمة كاع ماهمش ملاح وكا حتى تخرجوا من الدين غير à cause de ça، parce que طفل صغير مازال ما يفهمش. donc حنا ما عندناش هذاك تاع on contrôle les médias ولا on contrôle les chaînes، يعني les chaînes كيما النهار البلاد وكا ما كاش ال contrôle، donc راهي سايبه. ديال واحد القناة تدير كلش على جال les vues، تنظر الناس اللي خاطيهم. voilà bon خلاص la vidéo، j'espère que عجبتكم، j'espère que عجبتكم la réaction aussi. لا غالب دوكا رانا في وقت اللي يجي ينتهك عرض واحد، يعني même si ما عندوش دليل يخرج هكاك يهضر والناس كاع تامنوا. ما على باليش انا كيفاش كانت la réaction تاع الشعب يعني لهاد الامام، على حسب واش قال راكليطا بلي الناس ما امنوهمش كيما انا وحده ما امنش. ان شاء الله ربي كيما نقولوا حنايا ينصف الامام هذا، وان شاء الله يكون ما تزعزعتش الثقة تاع الناس به، parce que انا وحده قلت لك خلاني une bonne impression malgré que ما نعرفوش مليح مليح. المهم ما نطولش عليكم، ان شاء الله نتلاقاو في la prochaine vidéo. ديروا like comment و subscribe to the channel، واذا كانت عندكم من فيديو حابين تبعثوها لي باش ندير لها réaction ولا خلوها لي en commentaire ولا. donc ما نطولش عليكم ونقول لكم bye.